هي الإصلاح يعني ضروري أولا حتى نزيد من الإنتاجيات أو إنتاج الاقتصاد العراقي. القدرة الإنتاجية راح تزيد، راح تكون المنافسة أكثر، السلع راح تكون متوفرة أكثر، نوعيتها راح تكون أفضل، أسعارها راح تكون منافسة أكثر، وفرص عمل راح تكون متواجدة أكثر بكثير من الآن. فحزمة الإصلاحات أن نرفع التشويه من الاقتصاد العراقي وننطيه الحيوية الكافية حتى يلعب الدور في إعطاء رفاه وحياة كريمة للمواطن. بدون شك يعني يوجد ربط بين عافية الاقتصاد ككل والقطاعات الأخرى، لكن الحكومة ماشية على عدة خطوط متوازية. الانتخابات جارية، من أهم أولويات الحكومة هو إجراء الانتخابات نزيهة بأسرع وقت ممكن، لكن الإصلاحات ضرورية حتى تكون البيئة لكل الإصلاح الآخر بالجانب السياسي، بالجانب الانتخابي، بالجانب الجوانب الاجتماعية، كلها تتم على خط واحد. يعني احنا الدولة نسعى الآن أن المواطن يكون عنده خط مباشر بكل القرارات اللي تؤخذ اللي تخصه واللي تمسه. يعني الفرق الشاسع أو البون الكبير ما بين الحكومة وما بين المواطن مفروض يتراجع، بحيث المواطن يكون عنده ربط مباشر بالقرارات الأساسية ويقدر يأثر عليها